السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جدعان؟ عاملين ايه؟ وفيديو جديد. الفيديو هو مقلب بصوت بنت. تمام يا جدعان، بس الفيديو للهزار، الفيديو للهزار يا جدعان، عشان ما حدش يخش يقول لنا ايه اللي انتوا عاملينه ده او طريقتكم وحشة. تمام، فالفيديو للهزار. لو عجبك الفيديو اكتب لنا كلمة حلوة تحت. لو ما عجبكش الفيديو ان شاء الله هنعمل فيديوهات تانية كتير هتعجبك بإذن الله. بس الفيديو للهزار يا جدعان، بعد إذنكم للهزار. يلا يا جدعان نروح نشوف الفيديو عامل ازاي. الو، الو. ايه يا حودة؟ حوضة مين؟ والله انا مش محمود، انا سامح. سامح، اه. انت بتتهرب مني تقرب منك ليه؟ عشان ما تدفعش الفلوس اللي عليك. والله انا سامح. يا كداب. اه والله. كانت في الفلوس دي بتاعت ايه طيب؟ هم؟ الفلوس دي بتاعت ايه طيب؟ الفلوس اللي انت خدتها مني يا حبيبي عشان تقولي هنجهز بعض وعشان نتجوز بيها، وفي الاخر ضحكت عليا وخلعت. لا انا مش محمود، انا سامح. يعني برضه هتفضل تتهرب مني يا خاين؟ والله انا سامح. انت زبالة. يا زبالة يا واطي، انت بتتهرب مني. لا انا ما اقدرش اتقرب منك، بس انا سامح. يعني لو انت عندنا في مكان محمود عادي، يعني ممكن ادفع الفلوس اللي هو ما دفعهاش يعني. والله اه والله. بس انا سامح يعني. للدرجة دي عجبتك؟ انا صديق جامد اوي. بجد؟ ممكن ابعتلك صورة على الواتس دلوقتي. بجد؟ انا سمعت صوت حد بيضحك جنبك كده، مين ده؟ لا ده اختي. والله. والله. قول له انت عندك كرش. ده الست حلوة زي البان عليها. يا خرابي تسلملي. وانت لا يا عندك عم. كرش هو انت عندك كرش ولا؟ ولا سكسي باكس؟ أنا ممكن ابعتلك صورة على الواتس دلوقتي. يا ريت. انت والله. عندك كرش ولا عندك سكسي باكس؟ طب ممكن اشوفك؟ افكر. هي من اولها كده هتسأل عليا. ما انت ممكن تطلع خاين زي حودة. لا انا ما اقدرش اخونك يعني. بجد؟ صحيح انا اول مكالمة اتكلمها معاكي، بس حاسس ان انا ارتحت كده، قلبي دخل في قلبك على طول. انا عارف قول له ان ايه حد الكلام اللي انت بيضحك على بتقوله؟ قول له ايه طريقة. الكلام اللي انت بتقوله؟ ايه الكلام اللي انت بتقوله ده؟ مالي بس. قول له ايه اللي ده؟ ما كل الشباب بتضحك على البنات بالطريقة دي. ليه طيب؟ انا من عين شمس. احسن ناس بحب الست. ده انا بموت في عين الشمس. ده انا بعشق الشمس. الله كتير. بتضحك جنبي دي ست حلوة. عرفت ان انت خاين. لا مش قصدي يعني ست حلوة، يعني عادي يعني. على فكرة انا ضحكتي احسن منها. ولا وريني كده. والله. توريك طيب. يا لهوي. ايه ده؟ ده كان جامد قوي. يا مرام. حرام عليك، بقيت تعصب. بقيت تعصب، حرام عليك، خلاص بقى. خلاص، تقابلني بكرة الساعة 5. ماشي، بس انت معاكي نفس وانا من امبارح، يعني هناخد وقت طويل. ماشي نتقابل. ايه ده؟ نتقابل. يا ابني قبل يا ريت الفيديو. والله يعني. ده انا هجيلك من دلوقتي قبل بكره. خلاص بكرة الساعة 5. فين طيب؟ في النص. ايه؟ في النص. ايوه عارف، وانا ناخد نديها. خلاص ماشي. بس التحت اللي جنبي دي حاسس انها شاب كده. لا لا مسترجلة شوية. ده اختي، بس هي مسترجلة شوية. ما تتركزش علينا كده، كده بعيد عنك وانا بكلمك والله. حاضر يا روحي.
طب بقولك بحبك يا موحة. يا خراب يا صبي ثابت، حرام عليك، مش من اولها كده. انا غلبان، مش من اولها كده. خلاص باين عليك الحاجة بقى. والله. بتحط روج وكده برضه زي البنات، وتحطي بودرة في وشك. بس كده يا جدعان، وبكده الفيديو يكون خلص، وان شاء الله هنعمل فيديوهات تانية كتير. لو عجبك الفيديو ما تنساش تسيب لنا كلمة حلوة تحت، ولو ما عجبكش ان شاء الله هنعمل فيديوهات تانية هتعجبك بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اشوفكم في فيديو جديد يا جدعان، سلام.